زعل. واخيرا شفتك. تدري عاد كل هالفريج يرمسون عنك. اهلا. بيني وبينك انت مو بمكانك هني في فريج ام العلوم. انت مكانتك العلمية اكبر من كذا بوايد. خرط. اللي ما تعرفه ولا ما تعرفه زيده. سمعني عاد، مكانتك العلمية ما مكانتك العلمية، هذا الخريط ترى ما يمشي علي انا. اذا بتقص قص على هالفريج، ما علي انا. الله يسامحك يا زعل، الله يسامحك. زمزم، ايش حالك؟ وعليكم السلام. انت وين تعرفني؟ يا كبرها عند الله. انت يا ابوي منو ما يعرف عن حسنك وجمالك ودلالك؟ وي غرب الله تبليسك، اسمي رمستك غاوية. حشا، هذا مو بكلامي، كلامه الفريج. بس الصراحة اللي اشوفه قدامي شيء ثاني. ها؟ احس ان الناس وايد ظالمينك يا ابوك، انت ما تنوصفين. سلامتك. تعال تعال. ما عليه، ما عليه يا فريج من العلوم، دواكم عندي وانا غباش.